باش تكونوا كامل غاية نتوما تشوفوا هذا الفيديو. الفيديو هذه تاع اليوم خيرت فيها لي برودوي اللي جامي سيتهم، برودوي حبيت نسيهم، دي برودوي كانوا عندي محطوطين وجامي فتحتهم اغيت وقلت نديرهم فيديو فيرست امبريشن، معناها ملاحظات الاولى. فوالا دونك واش رايي في لو برودوي لا بروميير فوا نستعملو. فوالا دونك الميك اب هذا كاع استعملته دي برودوي جدد. هاد لابواط كاع لي برودوي اللي راح نستعملهم في هذا الفيديو، وحبيت نوريكم برك واش يلحقني. كيما هاد لا مارك سي لا بروميير فوا جو لا تيست، لحقتني من عند بيوتي افونيو. انا نخليكم لو لين تحت تاع لو سيت. هاد لو سيت هدرت عليه ديجا، تشرو منه و تخلصوا على ليفريزون كي تلحقكم لا كوموند باش تخلصوا. ولات عنده ذا بالم، ولات عنده ذا بالم، و جي روسو هاد لي 5 برودوي انا خيرتهم بيان سور. هادية نهضر فيت في عليهم. ذا بالم فواياج كنت حبيتها صافي لونطون، وكي لقيتها عندهم في السيت كومونديتها. هاي ليك فيها علاش فواياج باسكو فيها كلش، فيها فار بوبيير، فاراجو، كونتور، هايلايت اي لي روج على ليفر. دونك تكونوا فواياجي ولا تكونوا فواياجي كي تسافروا تديو معكم غير هاد لاباليت وفيها كلش. وخديت هذه ما بريفيري، هذه ما تاني نوتيليزيها، درت بها ميزيو تانيت اللي هي لا نيود. شوفوا شوفوا هذه لا نيود elle est magnifique. ياب elle est comme ça. Ah elle est comme ça, elle est magnifique. On a pas de pigmentation, il y a eu de pigmentation. Elle est top, elle est top top top. وهذه تاع لوليبوبس ان شاء الله قلتها صحيحه، جايه سموكي بور ليفر. اذا تحبوا ندير لكم ميك اب سموكي قولوا لي. و ماي فيفورت وان اللي هي ذا باهاما ماما البرونزر. ها هي جادور الباكاجينغ تاع ذا بالم، وما كان عندي حتى برودوي ذا بالم. هادو هما لي برودوي ذا بالم اللي عندي. وراهو لو كيوت the cutie one, this one. ليب بوم ريحتها تهبل وهايله. وهدايا اللي هو ليبستيك واسمه سوزي كيس. هاوليك كيفاش جاي تاع غلوس. تشوفوا لي فولي كيسكو جي رسول من عند البال. نخليكم تحت لي ليان تاعهم اذا vous êtes intéressé. sinon keep watching this video و ان شاء الله تعجبكم. vraiment première des choses نبدا بها سي youth activating concentrate تاع لونكوم. لودور تاعو تهبل، سي لا بروميير فوا جو لوتيليز. خديته من عند لي كوزميتكس، نخليكم تحت لو ليان. دونك فوالا جابليك قبل هدايا كوم اون باز ولا كوم مويسترايزر قبل ماي فاونديشن. كوريكتور تاع برو كونسيلر تاع LA Girls لي هاد لي 5. بون محش نستعمل لي 5، حنوري لكم لي 5 باسكو لو فير بور لي روجور، هاد لو بلون بور هايلايتي، لو جون pour les cernes, le rouge هذا بريك pour les cernes و le l'anti cerne bien sûr. دونك نبدا بالاول لورانج هدايا. لورانجي هدايا باش ينحي لي في تاع تحت لي سيرن. هادي مثلا ندير تحت لي سيرن كراف كيما راكم تشوفوا. دونك حنغطيهم ونشوفوا اسكو سا مارش. سي لا بروميير فوا جو لي تيست لي كوريكتور. كان عندي كونسيلر ديجا صافي لونطون كي نستعملو غير هو. مي شنو يقلقني فيهم كو فورمولا تاعهم صغيره، دونك تمتم يخلص عشان فوا تروحو تشريو. سي بور سا جو بونس كو بدلت ما وليتش نستعملو، مي يكوفري تري بيان. واش يقلقني فيه سي الفورمول تاعو صغيره. بون ندير هذا قبل ماني حطيت بزاف اورانج باش يعكس ليفي تاع زروقيه. دونك لورانج يعكس البلو. ابري فوقها نديرو لو جون باش نحيو هذيك لا كولور. Et faut t'appliquer le fond de teint تاعكم. fond de teint اللي حنستعملو اليوم سي le BH Cosmetics. C'est une marque pas chère. J'utilise هاد الفونديشن BH Foundation. C'est pour la première fois que je l'utilise. قدامكم هنايا. عجبني الفورمولا تاعو، عجبني لا كوفرونس تاعو. pas full coverage mais يكوفري بيان. ميم لا كولور كو عجبتني فريمون. لا كولور تاع لابو تاعي ماهي جون بزاف باسكو عندي بروبليم مع لي فون دو تان، يا يكونوا بزاف غوز يكونوا جون. وانا ما نحبش، نحب فون دو تان يكون لا ميم كولور كو ما بو باسكو عندكم لي كاين دي فون دو تان يتاكسدوا مع الوقت. واش انا اكس هذا
الفون دو تان تابليكيوه يكون لا كولور تاعو تري بيان. ابري يبدا يتاكسد يولي يغمق على انه هكا تلحق 12 ديرو نتوما 8 تلحق 12 11 الوحده هكاك يبدا يغمق تولوا للدار تلقاو لابو تاعكم شغل تفونسيش على واش خرجتوا صباح مع المعلومه. اي هذا لو فون دو تان عجبني باسكو بون فور فيرست امبريشن بون لا كولور تاعو لي بيان دونك نشوف اسكو il tient bien ولا لا. اذا كان من لي فون دو تان اللي ننصح بهم هاوي الانستغرام تاعي راح تلقاوه في الانستغرام، حنحط الفوتو تاعو نحط عليه ريفيو لهنا سور يوتيوب اذا حبيتوني ندير لكم ريفيو. اي مور لو فون دو تان راح نثبتو لو فون دو تان بيان سور نثبتوه باللوريال ترو ماتش مينيرال. هاد لو فون دو تان بودر بور لا بروميير فوا نوتيليزيه elle est bien عجبني. Bon les brosses utilisées la brosse là appliquée à fond c'est la Fenty Beauty et la brosse là نستعملها foundation powder foundation اللي هي ناسكيتا 130. la poudre bien sûr نروحوا للكونتورينغ راح نستعمل هذا الهايلايت and contour pro palette from NYX دونك راح نستعمل لنا troisième بس كي نشوف لي شغل كالم شويه خلينا غمقين هذه اللي توالمني فوالا. مور لو كونتورينغ راح نستعمل هادوما لي بلوش تاع نيكس سي دي بلوش ستيك بلوش ولا تحبوا ديروه في بغاص وديروا دونك كيما تحبوا. انايا هذه لا فاصون لي ابليكيتهم بها اي جادور الريزولتا تاعها الريزولتا تاعهم سور ما بروز. عندي هذا ستيلو ايلاينر waterproof eyeliner mais انا je trouve pas هذايا eyeliner. انا راح نديرو pour mes sourcils it's a big flop apparemment parce que تكسر و c'est la première fois نوتيليزيه alors je sais pas est-ce que تاعي اللي مكسر ولا يجو هكذا donc voilà ماشي حاجه pour Dior c'est rien ما عجبنيش. كمان ايلاينر ومن بعدين بلندر باش ما يقعدش شغل هاش يبان هذاك خط نوني حبيته شغل يبان فقط بير معاهم. مورا هذا الشيء نروحوا الحاجه الموضه اللي عليها الهايلايتر. الهايلايتر تاع نيكس معروفين بلي بروموطاسيون توب هاد لا باليت لا بروميير فوا نوتيليزيها بيان سور بور لي برودوي كاع لا بروميير فوا Strobe of Genius éclat de génie. Voilà, c'est un éclat de génie. اي دونك راح ناخذ هذايا الغوز جولد اللي جاي من تحت جولد هذايا ونابليكيه بالبراش تاع الهايلايتر تاع فانتي بيوتي. جو تروف كو هاد لابروش اللي مانيفيك باسكو مخدومه للهايلايتر شغل ندير لكم هايلايتر فريمون في بلاصتو
وندير الهايلايتور تاعي. بوغ لي لافغ مادام رانا في الشتا افون مع البرد شفرتي مع البرد الشفائف تتقشر. دونك افون دابليكي الروج على ليفغ تاعكم توجور ابليكيو بوم على ليفغ، خلوها شويه في لاكو تاعكم، خلوها شويه في شواربكم بعد مسحوها. نيكست ويد ما جامي يوتيليزيتهم سي لا بروميير فوا. عندي هاد 3 كولور which one عندي الغوز ماغريتي الغوز با كولور بريفيري مي بون. النيميرو تاعها نيميرو 13 numéro 13, oui, numéro 13, et je l'applique. Oh, bien sûr, on va fixer tout ça, Belmac Face Mask. But you can't just diss and come tell me so. Voilà, c'est bon. هذه نهاية الفيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله عجبتكم تكون عجبكم. لي برودوي اللي استعملتهم كاع حنخلي لكم تحت في لابار دانفو، ونخلي لكم دغدات وين تلقاوهم لو بري تاعهم. نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش تابونيو وتتبعوني سور انستغرام سناب شات وكليكيو في الجرس باش تحققوا نوتيفيكاسيون كي نحط فيديو. نحبكم بزاف ونشوفكم